احكي لي نكتة. نكتة. 5 حبوا يعملوا فرق سموها شو سموها؟ شجعان الثلاثة. غير مرة واحد إلا واحد الله واحد. مرة واحد دخل على محل حلويات ومعاه فلاشة. ليش؟ ليش؟ أنا حملت 8 كيكة عليها. كان في 1 2 3 بالمدرسة أكلوا مجدر صاروا 3 2 1. في مرة موسجي راح على عرس، كان في واحد بنقط حط له اسفنجة. في واحد لف الكربان طعج. واحد شك انه مرته بتخونه، حلو؟ طيب. تخبر لها بغرفة النوم فوق الخزانة. طيب. هلا دخلت هي وحبيبها على التخت، قعدوا نط لهم من الخزانة. طيب. ليه بتحكي له والله غصب عني، والله هو اللي غصبني، والله مش عارف ايش. لو بحكي لها سيبك من كل هالحكي، كيف النطة؟ كيف بحر الميت؟ آه. أنا اللي قتلته. قولي نكتة. توجيه، طالب توجيه. مرة واحد سجل أخته في منسى يربح المليون. ليش؟ ليش؟ بيعرف مين أخو الشليت اللي بدها تتصل عليه. مرة ليمونة مع صورة ومرة ليمونة مع فيديو. زنخة. بحكي لك كيف الشوفير التاكسي بعطي ابنه المصروف. كيف؟ هيك واحد محشش طلع بهوليكوبتر برد طفى المروحية. باي. اسمع لك. مرة واحد طويل شرب حليب مات. ليش؟ لأنه خلص تاريخ الحليب وهو لسه مش واصل المعدة. ليش في كتير نجوم بالسماء؟ يعني نجوم. ليش السما مليان نجوم؟ تعرف ليش في نجوم كثير في السماء؟ ليش السماء مليانة نجوم؟ لأن أختها النكتة اللي حكى لي إياها مليون حدا هلا. لف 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 عليهم، لف عليهم. يلا نكتة. ساعة بينادوا سالي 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 وبالأخير تطلعي بلا نكتة. You don't speak English. Why you don't speak English? Come, come, come. Why you don't speak English? What's your name? My name is Malik. ويلكم ويلكم. والله أهلا وسهلا حبيبي، منور حبيبي. يلا نكتة. خلص أنا لا بس بدي أبين. بس تبين. حلوة النكتة اللي أحكيها ولا لا؟ لا حلوة. الله يخليكي، شكرا على جهودك الرائعة. أنا جايبك هون عشان تقيمي. مامون الهريمي. مرة واحد إيش؟ زقطار. يلا طيري من هون. باي. اوكي هلا الفرنسي الفرنسي حكى حكى في واحد نجار بيمزح مع صاحبته قرصها في مفتاح مش عارف شو. شي واحد مفاتيح. احنا بنحطها والمفروض المشاهد يفهمها. هو يفهمها. يفهمها اوكي. مرة في 2 بدو، الثالث ما بداش. مرة واحد راح يشتري فول لكن محل مكفول. اسمعوا النكت اللي حكيتوا لي اياها هي تحكوهاش لحدا. وعد. الو. شو الوضع؟ اوفيليا، بما انه احنا اصحاب، اول اشي انتهت علاقتنا والولد اللي ببطني مش لإلك. اذا بدك تحكي اشي قدام الناس تعالي اسأليني وانا بحكي لك تحكي ولا لا. هيك بتحكي لكل الناس؟ لا بس لإلك. اوكي شكرا. نسكافيه ولا كابتشينو؟ نسكافيه. ايش؟ نسكافيه. نسكافيه نسكافيه. ايش اسمه؟ نسكافيه. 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 خلص تعرف شو الحلو في منار؟ انه لا بس منار هلا بتقدرش توقف الضحك. اثبتي منار. بتقدرش والله ما بتقدر. تفرج. استنى. وقفي ضحك منار. اذا انت زلمه وقفي ضحك. والله طلعت زلمه.